لك شوفي منتخب المغرب دخل جول اول 5 دقايق. ايه وين المشكلة؟ المشكلة بدي اياهم يخسروا. اوف، بدك اياهم يخسروا؟ لك ليش؟ لانه خسروا منتخبنا سوريا وطالعوه من ربع النهائي، لهيك بدي اياهم يخسروا. لك ابني مو عيب عليك تزعل من فريق لانه خسر بلدنا؟ بالنهاية هي لعبة، في واحد بيخسر وفي واحد بيربح. ابني خلي اخلاق رياضية، وبعمرك ما تخلي شوف الطابة تفرق او تكرهك بين الشعوب، هذا الشيء غلط. والله يا بابا ما بعرف، لما خسروا سوريا انا انزعجت كثير، لهيك بدي اياهم يخسروا. ايه ابني انت انزعجت وانا انزعجت، كل واحد انزعج، لاي واحد بيخسر فريقه اكيد رح ينزعج. بس يا ابني حتى لو خسرنا نحن او خسر اي فريق، هذا الشيء ما بيصير واحد يكره الفريق اللي خسره، ما بصير جواتك يصير شيء حقد. دي بالك يا ابني، خلي اخلاق رياضية، هي بالنهاية لعبه طابة وكلها تسلاي تسلاي، ونحن مو جينا شيء غير نتفرج على اللعب الحلو ونشجع اللعب الحلو، اذا كان سوريا ولا المغرب ولا اي دولة. بالنهاية اهم شيء تكون لعبه حلوة ونظيفه.